سر المطاعم الفاسيه باش تجيكم المعقوده مقرمشه وبنينه مع الصوص الخطير اللي كيرافقوه به. وطبعا ما كاينش اللي زار فاس وما داقش ساندويتش ديال المعقوده الخطير اللي كيديروا. وانتم مدينتكم باش معروف. غادي نحتاجو هنايا بطاطا اللي خليتها بقشوره ودرتها تسلق حتى تسلقات، نقيتها من القشور ومعستها مزيان ب fourchette، ضفت معاها تحميره، ابزار، شوية ديال الخرقوم وشوية ديال السكينجبير، ثومه، شوية ديال الزيت، الكمون والملحه، والا كانت عندكم شوية ديال الهريسه. بالنسبة للخلطه اللي غادي نقلي فيها، درت فيها جوج كيسان ديال الدقيق مع جوج كيسان ديال الماء، نفس التوابل اللي استعملت في المعقوده مع معلقه ديال الخميره ديال الخبز. خليتها حتى خمرات، من بعد غادي ندوز فيها الكريات ديال البطاطا ديالي على هذا الشكل ونقليها في زيت اللي تكون سخونة على عافية متوسطه. بالنسبة للصوص، احتاجيت فيها مطيشه اللي سلقتها، من بعد نقيتها طحنتها ب mixeur، ضفت ليها مليحه، ابزار، ثومه وتحميره، معلقه ديال مركز الطماطم، زيت الزيتون، وهاد la sauce ديالي واجدة، وبالصحه والراحه.